فما هي الاستشراق وما هو تاريخها ومتى بدأت وكم المدارس الفكرية في الاستشراق، وفي هذه الأيام هل يوجد الاستشراق مثل يوجد قبل 200 سنة أو 100 سنة؟ لا نستطيع أن ننسى الكارثات المستمرة السياسية التي ركبتها الغرب يعني حتى الآن، يعني المسألة غزة، يعني المأساة الشعب الفلسطيني. وكنت عندما يعني قبل ما بدأت بالدكتوراه كنت أسكن يعني بفلسطين، ومسؤولية أمريكا والولايات المتحدة والأوروبا والمملكة المتحدة، مسؤولية هذه الدول للمأساة الشعب الفلسطيني المستمرة، هذا مسؤولية يعني لا نستطيع أن ننساها. وأما الاستشراق دكتور، قبل أن أذهب إلى الأسئلة المتعلقة بكتابك، أنا أريد لو سمحت أريد أن أسألك سؤال. يعني أنت سكنت في فلسطين 4 سنوات وتعلمت اللغة العربية أيضا في فلسطين، وقبل ذلك قبل ذلك ببرنامج البكالوريوس باسكتلندا. فأنا أريد أن تلقي الضوء يعني على مسألة أو قضية فلسطين، ما هي وما حل هذه القضية في رأيك الكريم؟ ليس لدي رأي إلا أن يعني حق الشعب الفلسطيني أن ينادي. هل تعتقدوا أن هذا الموضوع لا يزال مفيدا في الفلسفة واللسانيات الحديثة؟ يعني هذا سؤال صعب. يعني هل هناك أوجه تشابه بين مفهوم المعنى في التراث الإسلامي القديم والفلسفة الغربية، أفلاطون، أرسطو؟ لا نستطيع أن نقول إنه في شيء اسمه مفهوم المعنى، بل نستطيع أن نقول إنه استعمل ابن فورة كلمة معنى لكي يشرح يعني الموقف الأشعري في خلق الأفعال، أو في علم الله أو في الرحمة إلى آخره. ما الفرق بين تفسير ابن سينا الفلسفي للمعنى ونظرة الأشاعرة له؟ يا ليت عفوا العبارة الفلسطينية. أنا تعلمت اللغة من الكتب وأنت ما شاء الله تعلمت من الكتب ومن البيئة العلمية. عفوا. يعني أنا كالذي كتبت الكتاب ليس لدي أي سيطرة على القراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أرحب مرة أخرى بروفيسور دكتور ألكسندر كي على قناتنا. لقد أجرينا العام الماضي حوارا هاما مع الدكتور حول بعض القضايا المهمة، وقد نالت إعجاب الأصدقاء كثيرا. اليوم سأناقش مع الدكتور بعض الموضوعات المتعلقة بكتابه، بالإضافة إلى الاستشراق والمستشرقين. إذا كان لديكم أسئلة أو الاعتراضات أو الاقتراحات فلا ترددوا في كتابتها في التعليقات، وسنقوم بدعوة الدكتور مرة أخرى لمناقشتها. دكتور، أشكركم شكرا جزيلا وأرحبكم في باكستان، وأنا أشكرك على أن تعطيني وقتك الثمين مرة أخرى. شكرا لك. أشكرك أنت، يعني أنا مبروك على المكتب الجديد. أنا كثير سعيد لأكون معك مرة ثانية. يعني أي مكان فيه كتب نستطيع أن نستريح فيه. صح، شكرا لك. وأنا ما شاء الله قد أعطيتني هذا كتابك معنى يعني language between God and the poets، اللغة بين الله والشعراء. فأنا إن شاء الله أحاول أن أسأل بعض الأسئلة حول هذا الكتاب وبعض الأسئلة المتعلقة بالاستشراق والمستشرقين. دكتور، هناك نحن نقرأ الكتب الكثيرة من الغربيين الذين هم كتبوا على الإسلام وكذلك، فما هي الاستشراق وما هو تاريخها ومتى بدأت وكم المدارس الفكرية في الاستشراق، وفي هذه الأيام هل يوجد الاستشراق مثل يوجد قبل 200 سنة أو 100 سنة؟ نعم موجود، يعني الأكيد. وعندما نتحدث عن الاستشراق علينا أن نفصل ما بين أفكار مبنية حول فكرة الهوية وفكرة يعني
الاستشراق كنوع من الفهم والنوع يعني كأسلوب بحثي. فعندما نتحدث عن الهوية، مثلا أنا كشخص كعجم يعني تربيت في شمال إنجلترا، وبدأت بتعليمي اللغة العربية عندما كانت عمري يعني 18. فأنا يعني من تربيتي وهويتي مستشرق، لأن أنا إنجليزي والآن مقيم بالأمريكا. كيف أقضي حياتي المهنية يعني بالجامعة كمدرس، وما هي النصوص التي أقرأها باللغة العربية من التاريخ ومعاصرة، فكذلك أنا مستشرق. ومن هذه الناحية أستطيع أنا أو أحاول أنا أن أستعمل كلمة Orientalism كأن أنا كشخص أستطيع أن أخلق الكلمة وأستعمل المعنى كما أريد أنا. يعني أنا أستطيع أن أقول إن بالنسبة لي الاستشراق شيء موجود وأنا مستشرق، وكيف أتمرن بها يعني كلقب. يعني أنا يعني احترام للنصوص، احترام للشعوب، مسح أي نوع من التكبر أو أي فكرة إنه أنا يعني والتاريخ الفكر الإنجليزي والتاريخ الفكر الغربي والأدب الغربي أحسن من التاريخ الفكر العربي والإسلامي. يعني هذا مستحيل، يعني هذا غير منطقي يعني من ناحية، وغير أخلاقي من ناحية أخرى. وبنفسه فهذا يعني أنا مستشرق يعني من ناحية الهوية، ولكن برأيي أريد أن أزيح كل الملامح السلبية والسيئة من فكرة الاستشراق، وأريد أن أتعامل كمستشرق بشكل آدمي وباحترام ولكن ما هي الأشياء في عصرنا الآن التي أثرت علي وأنا أحاول أن أتخيل يعني فكرة ومستقبلة الاستشراق كما قلت؟ لا نستطيع أن ننسى الكارثات المستمرة السياسية التي ركبتها الغرب يعني حتى الآن. يعني مسألة غزة، يعني مأساة الشعب الفلسطيني. وكنت عندما يعني قبل ما بدأت بالدكتوراه كنت أسكن يعني بفلسطين، ومسؤولية أمريكا والولايات المتحدة والأوروبا والمملكة المتحدة، مسؤولية هذه الدول للمأساة الشعب الفلسطيني المستمرة، هذا مسؤولية يعني لا نستطيع أن ننساها. وأما الاستشراق، إدوارد سعيد الفلسطيني المفكر الفلسطيني الأساسي هو كان الأول الذي لاحظ الربط ما بين سياسة الغرب الاستعماري والدراسات العربية والإسلامية بالغرب، وهو الذي لاحظ أنه هذا الربط الأساسي ما بين دراسات الإسلام والبحث عن الأدب العربي إلى آخره مربوط بالمشاريع العنيفة لدول الغرب. كذلك يعني لا أستطيع أن أنسى هذا.
يعني أنا مقيم بأمريكا، ولدت ببريطانيا، أدرس اللغة العربية، لا أستطيع أن أنسى مسؤولية دولتي وحكومتي في المأساة المستمرة. دكتور، هو يعني أنت قلت عن إدوارد سعيد. أنا أظن هو كان مسيحيا ليس مسلم، أليس كذلك؟ صحيح، ولكن يعني من فكرته وفلسفته، ومن فكرته وفلسفته هو عالم، وعالم مختص يعني بالأدب والفلسفة، وفكرته عن الاستشراق ليس لها علاقة أساسية بإيمانه إما بالإسلام أو بدين، صح، يعني تربى يعني بعائلة مسيحية بمصر وفلسطين، ولكن ليس يعني الدين يعني برأيي الشخصي يعني هذه وهو كان يتربى ببيئة لا أستطيع أن أكون بيئة غربية، ولكن أنا أشجع الكل قراءة يعني سيرته خارج المكان، خارج من المكان، وبهذا الكتاب يكتب يعني إدوارد سعيد عن يعني طفولته ودراساته وأفكاره، يعني كعالم فلسطيني، كباحث فلسطيني. شكرا دكتور. حيننا نقرأ تاريخ الاستشراق، فنحن نجد مثلا في بداية الأمر كانت هذه الفكرة في تحت ظل يعني إمبراطورية البريطانية، صح؟ وكانت هناك المسيحيون هم كانوا يعني ينتقدون على الإسلام، وهم يريدون أن يدخلوا الناس في دين المسيح، صح؟ ولكن بعد ذلك تطور، وأظن هناك كثير من المستشرقين هم لا يهتمون بالدين، يعني ليس لديهم أي غرض أو أي أن يدخل الناس إلى أن يخرج الناس من الإسلام، أو يدخلوا في المسيحية، أو يدخلوا أو في اليهودية، صح؟ ولكن هم كانوا باحثين المحققين، ليست عندهم أي إرادة أن ينتقد الإسلام، فقط بغرض التبليغ للمسيحية واليهودية، أليس كذلك؟ صحيح، يعني نستطيع أن نتحدث عن مراحل تاريخية، ولا نستطيع أن ننسى أهمية القوة والسيطرة. يعني فكرة الاستشراق الأساسي بالتاريخ عند نابليون الإمبراطور الفرنسي، إنه نحن كفرنسيين نريد أن نمسك بمصر ونريد أن نسيطر على مصر والشرق الأوسط، ونغصب منها يعني موادها الاقتصادية، ونسرق منها مستقبلها الاقتصادي. يعني هذا يعني من ناحية اقتصادية، ومن ناحية الاستعمار. قبل ذلك من الصحيح أنه كان يعني أنا برأيي حتى قبل، لأنه الله فكرة إدوارد سعيد عن الاستشراق هي فكرة عن الربط بين السياسة والدراسات في الحداثة. يعني هذا الربط بين الاستعمار والدراسات والجامعات. ولكن من قبل ذلك، وبناء على ما قلتها في دين المسيحية، تاريخ أوروبا يعني من القرن العاشر ميلادي إلى الثالث عشر، الرابع عشر إلى آخره، هذا تاريخ مسيحي يعني بالأساس، والسياسة مسيحية والصليبيين يعني وكراهية فكرية
للإسلام والمسلمين ولليهود أيضا. يعني فنستطيع أن نقول أنه الهوية الأوروبية التاريخية من قبل الاستعمار هوية مسيحية مبنية على رفض وكره إما اليهود إما المسلمين. هؤلاء الذين باتجاه الجنوب منا كأوروبيين، نحن بيض، نحن مسيحيين، نحن غير الذين إما يهود إما مسلمين. وكذلك الهوية الأوروبية المسيحية المكبرة عن شعوب الشرق الأوسط. وهذه الفكرة يعني ما زالت، ونستطيع أن نلاحظ هذه الفكرة وقراءة الإسلام وقراءة اليهود. نستطيع أن نلاحظ هذه الفكرة السياسية حتى الآن في أوروبا، إنها موجودة. وهي يعني كالبن، لا أريد أن أقول البنية التحتية، ولكنها هي خلفية برنامج الاستعمار الذي نستطيع أن نربط بها فكرة الاستشراق في الحداثة. والآن يعني عندما كنت أتحدث، يعني نحن الآن بدأنا أن نتحدث عن الاستشراق كنوع من الفكرة، كعدم الاستواء، يعني عدم العدالة، خلينا نقول يعني عدم العدالة والاحترام وربط بين العهد الاستعماري والعهد الفكري والدراسي. يعني هذا نوع من الفهم. يعني الاستشراق يفهم الشرق كأنها أدنى وأقل، وكأن مسؤولية الغرب أن يأخذ من الشرق، وهذا عدالة يعني بالرأي الغربي. يعني هذا الاستشراق كان نوع من الفهم. ولكن إذا استعملنا كلمة الاستشراق كما بدأت بشرحها يعني ببداية المحادثة، إنه الاستشراق هي كلمة وهو اللقب لأي واحد مثلي بيض أو ساكن بالأمريكا أو مقيم بالولايات المتحدة أو يعمل أو يدرس بجامعات أمريكا وأوروبا. إذا استعملنا الاستشراق هكذا نستطيع أن نقول إنه يعني بجامعات أوروبا والأمريكية بجامعات الغرب، بالرغم إن ليس لدينا إمكانية أن ننسى البنية التحتية السياسية للغرب الآن كما ذكرت فلسطين، بجامعات أمريكا والأوروبية توجد عدة باحثين مهتمين ويحترمون النصوص العربية والإسلامية والفارسية إلى آخره التي يدرسونها. يعني شكرا دكتور. قبل أن أذهب إلى الأسئلة المتعلقة بكتابك، أنا أريد لو سمحت أريد أن أسألك سؤال. يعني أنت سكنت في فلسطين 4 سنوات أظن، 4 سنوات، وتعلمت اللغة العربية أيضا في فلسطين، وقبل ذلك قبل ذلك ببرنامج البكالوريوس باسكتلندا. فأنا أريد أن تلقي الضوء يعني على مسألة أو قضية فلسطين، ما هي وما حل هذه القضية في رأيك الكريم؟ ليس لدي رأي إلا أن يعني حق الشعب الفلسطيني أن يناضل ويقاوم
وتدافع الشعب الفلسطيني عن نفسها. يعني من التعليم القاسي للشعب الفلسطيني منذ 100 سنة أن يعني لا تستطيع شعب أن تركن على أي ناحية خارج البلد. يعني واحد اثنين، يعني عندما كنا بالناصرة يعني كنا نغني يعني 1 2 الجيش العربي وين. والآن يعني الشعب الفلسطيني بغزة إلى أين ينظر للمساعدة؟ يعني إلى إنجلترا؟ لا. إلى الولايات المتحدة؟ لا. يعني إلى أوروبا؟ لا. يعني فالشعب الفلسطيني حق المقاومة مقدسة يعني. لا حد يعني، وهذا هو يعني. والشعب الفلسطيني يعني من خبرتي، من القليل الذي أعرفه، وهذا يعني فقط يعني 4 سنوات من حياتي يعني، ولست فلسطيني ولا أستطيع أن طريق الهوية أن أفهم يعني بشكل صحيح أو بشكل يعني عميق. لا، عندي أنظر من الخارج. ولكن كما أفهمها الشعب الفلسطيني شعب يعني عدة جامعات جيدة بغزة وبالضفة الغربية، وهذه الجامعات عاشت وتعلمت مئات آلاف الطلاب تحت الاحتلال. فالشعب الفلسطيني شعب مثقف، شعب يعني واعي يعني بالتراث والآداب والعلوم والإسلامية والهندسية والأدبية، وكل هذا تحت الاحتلال، وكل هذا وبنفس الوقت عليها كشعب أن تقاوم وتناضل نحو التحرير. ولكن الحرب والمقاومة الحربية هي ليست الحل للقضية، لأن إسرائيل هو قوي جدا، ولا يعني كل دول العرب لا يستطيعون أن يقاتلوا مع إسرائيل. فالمسألة يعني ليس ممكن من المقاومة المسلحة، أليس كذلك؟ يعني قد جربت الشعب المقاومة السلمية، ومشت الشعب يعني في مسيرة العودة قبل 3-4 سنوات، يعني مشت نحو يعني حدود السجن، يعني الهدوء غزة حول غزة وقتلها وأطلقت إسرائيل على المظاهرين السلميين الرصاص. من يعني بالأساس يعني حق الشعب الفلسطيني أن تقرر لأنفسها، يعني لأنفسهم، يعني حق الشعب الفلسطيني أن تقاوم. يعني إذا اختارت الشعب الفلسطيني أن تقاوم يعني سلمية حقهم. يعني إذا قررت الشعب الفلسطيني يعني من قياداتها وأحزابها وكل الفصائل الفلسطينية، إذا أخذت قرار أن تقاوم يعني بالأسلحة، يعني حقها. ولا ليس لدي كواحد يعني خارج الموضوع أن أقول إنه هذا صحيح، هذا شرعي، هذا مش شرعي، هذا صحيح، هذا مفيد لإلكم، هذا مش مفيد لإلكم. لا نستطيع. يعني ليس لدينا. ولكن ممكن يعني أن يكون لدي أو لديك أو أي أحد يعني أن يكون هو الذي هو يعرف هذه القضية، فهو يعني يفكر يعني هذا الحل المستقل لهذه القضية. أنا قد سألتك هذا يعني ليست هناك في رأيك
مثلا هو دولتين، دولة الإسرائيلية وفلسطينية. أنا يعني فكرة الدولتين يعني وهم وخيال، لا لأن يمكن. إسرائيل كدولة ماخذة الأرض كلها وأعطت فقط يعني بقايا المدن للشعب الفلسطيني والشبكة المستوطنين من بينهم، يعني دولة واحدة قائمة الآن يعني على الأرض الفلسطيني، واسم الدولة إسرائيل. يعني لدينا الآن دولة واحدة. ففكرة يعني دولتين يعني خيال. فالسؤال يعني ما هو مستقبل هذه الدولة؟ وليس لدي نصيحة يعني كما قلت، والنصيحة يعني ليس فقط يعني من التاريخ، يعني المسؤولية التاريخية للشعب الإنجليز يعني واحد بلفور، يعني هذه المسؤولية التاريخية علينا يعني كجزء من تاريخ الاستعمار عندنا الإنجليز. فليس لدي أي صوت يعني بالموضوع، ولكن الذي ألاحظه من الخارج أن صمود الشعب الفلسطيني والاستمرار يعني هذا هو الطريق. يعني الشعب الفلسطيني قائم، يعني طردتها الجيش الإسرائيلي من مناطق بغزة، وصمدوا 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 ورجعوا إلى شمال غزة، يعني عن طريق الصمود فقط، عن طريق الصمود والاستمرار. شكرا لك. أنا أريد أن أتكلم حول هذه القضية معك إن شاء الله في مقابلة أخرى، يعني حول قضية لأنك أنت سكنت في فلسطين وتعرف قضية، وأنت ما شاء الله تدرس الأدب العربي، وكذلك فأنت يعني أنت يعني متعلق بهذه القضية أيضا، وأنت من الغرب ولكن أنت قد سكنت في فلسطين وتعرف. فإن شاء الله يعني بعد الأيام أنا أتمنى منكم أعطوه يعني الوقت مستقل حول هذه القصة إن شاء الله. وإن شاء الله اللقاء القادم في القدس الشريف. شكرا. شكرا. يعني مع اللاجئين. صح. الآن أنا أريد أن نتكلم حول هذا الكتاب بالتفصيل. ما الذي دفعك لاختيار هذا الموضوع معنا في القرن الحادي عشر كمجال للبحث؟ صحيح. يعني بالأساس يعني كنت أخاطب، يعني هذا الكتاب مكتوب باللغة الإنجليزية وأخاطب بها المستشرقين، بمعنى أخاطب الذين يدرسون اللغة العربية والشؤون الإسلامية والدراسات الإسلامية ويستعملون اللغة الإنجليزية، يعني أغلبيتهم بجامعات الولايات المتحدة وأوروبا. فهؤلاء الباحثين الذين أخاطبهم. من الأشياء التي لاحظت عندما كنت أقرأ يعني تعليقات على المحادثة التي ركبتنا يعني من سابقة، يعني وتعليقات هامة وحركة يعني الأخاء، يعني كما قال الشاعر يعني وكانت لوعة ثم اطمأنت، يعني وكذلك لكل سائلة قرار. يعني هذا أبو تمام يتحدث عن البحر، يعني وممكن بعد هذه اللوعة كنت أسأل نفسي يعني لماذا ركبت كل الأخطاء التي أخطأتها. يعني من ناحية
هذا كانت فكرتي، انه كنا نستعمل في وانا اتحدث عن نفسي وليس عنكم. يعني كنت استعمل اللغة العربية في هذه المحادثة آلة، يعني كأنه آلة نستطيع نحن كالعجم، يعني اللغة العربية ليس لدينا يعني نعم. لغة الأم. أنا يعني عجمي وأنت نحن عجميان. فكنا نستعمل اللغة العربية آلة للفهم بيننا. هذا استعمال غير استعمال اللغة العربية مخاطبة للعرب وللذين يعني اللغة العربية لغتهم الأم. فعندما راجعت ذكرياتي وأفكاري وقلت يعني لماذا كل هذه الأخطاء، يعني نسيت أو لم أكن واعي يعني بما أنني أخاطب العرب. وحتى ذلك يعني صعوبتي في التعبير عما في نفسي يعني باللغة العربية، يعني حتى يعني بالرغم سنوات الدراسات، يعني بدأت بدراسة اللغة العربية عندما يعني في 1997، هذا يعني منذ سنوات طويلة، وحتى الآن أنا طالب يعني في اللغة العربية، وليس لدي يعني قوة التعبير كما أريدها. صح. يعني كما أريدها. وفي سخرية في الموضوع، لأنه عندما يعني كما قال أبو حيان التوحيدي العالم الصوفي العباسي، الكلام على الكلام صعب. وليس فقط هذا، ولكن العلماء الذين أتحدث عنهم وأكتب عنهم يعني بالكتاب هم فصحاء. فأنا بعربيتي المكسرة أتحدث عن اللغة وعن الكلام وعن الذين هم فصحاء، يعني في نوع من الصعوبة والسخرية. طبيعي، أمر طبيعي. وبنفس الوقت وهذا يعني لها علاقة بقضية عنوان الكتاب. لاحظت عندما راجعت الفيديو يعني صعوبتي في التعبير عما في نفسي، حتى في اللغة الإنجليزية عندما نتحدث عن الإيمان أو العقيدة أو الأديان. وأنا يعني حتى ولو كنا نتحدث باللغة الإنجليزية، صعب أن أقول قدام الناس ما هو موقفي الأساسي بالنسبة للدين بأي نوع من اليقين. يعني ليس لدي اليقين. وألاحظ أيضا أنه من بيئة الجامعات الأوروبية أو الأمريكية، يعني بيئة البناء التعليمي في الغرب، أننا ليس علي في هذه البيئة أن أخاطب بإيماني بالصراحة. نعم. يعني لا يسألني أحد ماذا تؤمن به. فأنا يعني شيء غريب لي أن أحاول أن أفسر لأي شخص حتى بالإنجليزية حتى بالعربية عما في يعني ضميري وفي نفسي. ولكن الإيمان أمر شخصي. صح. ولكن كفكرة أكاديمية صح، الإيمان شيء شخصي. ولكن إذا أقف خارج نفسي وأطلع على المجتمع، الإيمان شيء
اجتماعي نعم. اكيد، يعني بالعلاقات ما بين الاشخاص. وفي هذه يعني من الممكن ان نقول ان البيئه يعني من الممكن ان نقول ان البيئه التعليميه بالولايات المتحده بيئه علمانيه، يعني بيئه علمانيه فيها عدة المسلمين والمسيحيين واليهود يعني وكل الأديان، يعني فالإيمان موجود، ولكن البيئة كأنها بيئة علمانية. لا نتحدث في هذه البيئة عن الإيمان قدام الناس بشكل عام. صح. شكرا. أستاذ، إلى أي مدى تعتقد أن مفهوم المعنى كان محوريا في التراث الفكري الإسلامي؟ يعني المعنى، يعني هذا من ناحية عنوان الكتاب، يعني كلمة معنى موجود بعنوان الكتاب. يعني أظن أنه كنا نتحدث عن ترجمة العنوان إلى اللغة العربية كأنها اللغة بين الله والشعراء. وأظن أنه من الأحسن أن نقول أنه الكلام ما بين وبدل اللغة، لأن اللغة كعلم اللغة شيء موجود مخلوق وموجود عند الناس بالقواميس، يعني من خليل بن أحمد وصحاح الجوهري حتى المطر الزبيدي وتاج العروس. هذا اللغة. ولكن الموضوع الأساسي يعني في الكتاب يعني هو الكلام، يعني وليس الكلام كاللقب، يعني علم الكلام، ولكن الكلام يعني كما أنه المسألة في علم الكلام، وهذا المسألة أساسية للفروق ما بين المعتزلة والأشاعرة، كلام الله، يعني مسألة كلام الله. ومن كنه مسألة كلام الله السؤال، يعني الكلام موجود عندنا، يعني هذا ليس موقفي، ولكن هذا فهمي لموقف العلماء، يعني موقف مثلا ابن فورك الإصفهاني، إنه الكلام موجود عندنا، موجود عندي كإنسان، ولكن الكلام بنفس الوقت موجود عند الله. فكيف نتعامل مع فكرة الكلام بدون أي نوع، يعني بدون أي تأثير على فكرة التوحيد، لأنه التوحيد من أهم الأشياء ومن أهم الأفكار. فلا نستطيع أن نقول لا نستطيع أن نتخيل أي تأثير سلبي من الكلام، من فكرة الكلام الإنساني على التوحيد. فهذا يعني فكان فإذا أخاطب من ناحية خطابتي للمستشرقين بالمعنى الخاصة الذي كنا نتحدث فيها، أقول في الكتاب للمستشرقين: عليكم أن تتركز على هذه الكلمة، كلمة المعنى، وتحترموها وتفهموا كيفية استعماله عند علماء العصر العباسي. وفي إمكانية، واتصل بي بروفيسور بالعراق في إمكانية ترجمة الكتاب إلى اللغة العربية من قبل باحث محترم بالعراق. فإذا أخاطب العالم العربي عن طريق الكتاب المترجم، يعني ليس للباحثين العرب الآن أي مشكلة مع كلمة المعنى. يعني هذه المشكلة عند المستشرقين، عند العجم.
صح. ولكن عند العرب يعني خذ مثلا محمد يونس علي البروفيسور بالخليج الذي كتب كتاب المعنى وزلال المعنى. يعني ليس لديه أي يعني مشكلة تحليلية مع كلمة المعنى مثل ما توجد مشاكل تحليلية لكلمة المعنى عند المستشرقين. فماذا أقول يعني ما هو منفعة الكتاب للباحثين مثله؟ يعني ممكن فقط يعني تركيز على كم من النصوص من القرن الخامس هجري الحادي عشر ميلادي، وبالإضافة إلى ذلك اندماج واندمام والربط ما بين علم اللغة وعلم الكلام والفلسفة ونقد الشعر. والذي أريد أن نقول بالكتاب أنه علينا أن نقرأ هذه العلوم بعضا وبعض بدون يعني دراسات علم الكلام على جانب ودراسات علم الفلسفة ودراسات نقد الشعر، لا يعني. وكلمة معنى يعني وكما كنا نتحدث يعني مفهوم المعنى ليس للمعنى مفهوم أو فلسفة. المعنى كلمة فقط، كلمة عادية وكلمة بسيطة جدا جدا ما معناك، يعني ما معنى قولك، يعني من أبسط الكلمات وهو يعني مطروح، يعني كما قال جاهز يعني المعاني مطروحة في الطريق، وكلمة معنى مطروحة في الطريق يعني قابل للكل. فللكلمة نفسها معنى بسيط واستعمال بسيط، وليس لها أي مفهوم أو فلسفة. ولكن إذا قصدنا أن نفهم فلسفة وأسلوب ومفهوم ابن فورك لعلم الكلام، علينا أن نلاحظ كيف كان ابن فورك يستعمل كلمة المعنى، وكذلك عند ابن سينا في علم المنطق، وكذلك عبد القاهر الجرجاني في نقد الشعر، وكذلك يعني علماء يعني الراغب الإصفهاني في علم اللغة. فهؤلاء العلماء استعملوا كلمة المعنى، وهي كلمة بسيطة ومعروفة، استعملوها ليبنوا مشاريعهم الفكري والفلسفي والأسلوبي. هل تعتقد أن هذا الموضوع لا يزال مفيدا في الفلسفة واللسانيات الحديثة؟ يعني هذا سؤال صعب، يعني لا أريد كباحث أن أقول نعم، الدق على وكنت وأردت أن أقول لزملائي في جامعات الغرب، زملائي الذين لا يعرفون اللغة العربية، زملائي الذين يهتمون في فلسفة اللغة يعني باللغة الإنجليزية، يعني كنت أردت أن أقول لهم اقرأوا هذه النصوص العربية، ففيها منفعة لكم، يعني هذه النصوص يعني مفيدة لكم إذا أردتم أن تفهموا مثلا ما هو المجاز، أو كيف
كيف نستطيع أن نتحدث عن الأفلاطونية، يعني الحكمة الأفلاطونية مثلا. يعني إذا عندكم هذه الأسئلة عن فلسفة اللغة، ففي النصوص العربية مواد مفيدة لكم. يعني هذا كنت أريد أن نقول، وما زال. ولكن يعني وإذا رجعنا إلى بداية المحادثة، يعني في فكرة الاستشراق، صعب أن أقول بالصراحة يعني الآن في وقتنا الآن في العالم إن دراسات النصوص العتيقة وفلسفتها مفيدة يعني لعصرنا الآن. ومع كل الصراحة يعني يعني بعدما كتبت الكتاب، يعني البحث الذي والكتابة التي أعمل بها الآن تركيزها على الأكثر على الشعر، لأنه أحيانا أحس بأن الشعر، يعني الشعر العربي، القصيدة، لها إمكانية مخاطبة عصرنا الآن أكثر مثلا من النصوص الفكرية. يعني ففي كأنه يوجد فرق ما بين تاريخ الفكر والشعر. صح. يعني كما قال أبو تمام، يعني هذه القصيدة يعني بذهني، لأنه كنت أدرسها يعني في الفصل الدراسي السابق، يعني وهو يتحدث عن الأطلال. يعني عفت آياتهن وأي ربع له على الزمن الخيار. يعني أي بيت، أي مكان له على الزمن الخيار، يعني يستطيع، يعني فأين المكان الذي يستطيع أن يختار موقفه يعني في التاريخ، يعني عبر الدهر. لأن الآثار يعني الآثار فانية. وما هي الأشياء التي تستمر؟ ممكن القصيدة يعني تستمر، يعني وهي كلمات مربوطة بعضا يعني ببعض بنظم مخصوص وبقافية وبوزن، يعني وهي أصلا يعني معاني. كما يقول عبد القاهر الجرجاني، يعني عن طريق توخي معاني النحو نستطيع أن نفهم كيف ترتبط معاني بيت الشعر مع بعض، وممكن عن طريق هذا التحليل نستطيع أن نفهم يعني كيف تستمر البيت عبر القرون. ولكن يعني أسلوب التحليل من الممكن أن يتغير. صح. يعني عبر الزمن. ولكن النص نفسها، يعني البيت نفسها تستمر ممكن. يعني لكل سائلة قرار. يعني لكل صح. شكرا. صح. ما هي التحديات الرئيسية التي واجهتها أثناء البحث في هذا الموضوع؟ يعني كما قلت، الكلام صعب والنصوص صعبة. وليس لدي القدرة الواجبة يعني في اللغة العربية. وأكتب يعني باللغة الإنجليزية، يعني فعلي يعني قضية الترجمة. في يعني بالتاريخ وكذلك يعني الذي سجلها يعني في كتاب أبو هيان التوحيدي، النقاش ما بين أبو سعيد الصرافي النحوي شارح كتاب سيبويه المشهور
وفيلسوف يعني منطقي أبو بشر متر يوناني. كان الشخصين مقيمان ببغداد يعني في العصر العباسي، وكان أبو حنان التوحيدي يسجل يعني ما حدث. وأبو سعيد وأبو بشر متر كان يقول إنه أنا صاحب المنطق، ليس لا أحتاج إلى فهم اللغة العربية الكافية، الفهم اللغة العربية الكافي. أستطيع أن أستعمل اللغة العربية آلة بدون الفهم العميق لعلم النحو، لأنه عن طريق أرسطوطاليس أستطيع أن أركب القياس المنطقي وأجد الحال يعني وأمرق من المعروف إلى المشهور. والرد فعل الصرافي يعني في هذا النقاش يعني عند أحد من الوزراء في العصر العباسي، يعني كان يقول أبو سعيد الصرافي إنه لا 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 غلط. وفضيحة يعني أبو بشر متر يعني الذي أفتضحه الصرافي، إنه أبو بشر متر لا يفهم يعني حتى حرف الواو، لا يفهم يعني كيفية استعمال حرف الواو في النحو يعني في عدة طرق. فيقول له أبو سعيد الصرافي: بما أنك لا تستطيع أن تفهم اللغة العربية ولا تستطيع أن تستعمل اللغة العربية فصيحا، لا تستطيع أن تفكر. فكل هذه الكلمة كل الذي تدعيها يعني عن بعلم المنطق كأنها مبني على الماء، يعني ليس لها ليس لك أساس، يعني ليس لك قاعدة. صح. عليك يعني أن تستعمل اللغة العربية يعني وأن تقف ولا تستمر إلى علم المنطق إلا بعد فهمك يعني التام يعني اللغة العربية. وكما يذكرها أبو حيان التوحيدي وهو المسجل للأحداث، إنه أبو بشر متر سقط عن القول وقال إنه واعترف يعني بجهله. وأنا عندما يعني انتهيت من كتابة الكتاب وأتحدث معك وأقرأ يعني تعليقات على اليوتيوب، أنا يعني حسيت حالي مع أبو بشر متر يعني. وهذه الصعوبات الأساسية يعني. نعم. دكتور، ولماذا اخترت التركيز في هذا الكتاب على 4 علماء الرئيسيين في القرن ال11، يعني الراغب الأصفهاني، ابن فرق، ابن سينا، وعبد القاهر الجرجاني؟ ليربط لأشد على ارتباط العلوم بعضا وبعض وأهمية كل عالم من هؤلاء ال4 بعلمه. يعني الراغب الإصفهاني كتاب يعني مفردات الألفاظ القرآن مشهورة حتى الآن. يعني ابن فورك الإصفهاني هو الناطق باسم اللسان المذهب الأشعري. يعني ابن فورك يعني مجرد ما قرأت الأشعري كأنه هو يعني مؤسس المذهب الأشعري، يعني هو كان طالب الأشعري. ولكن عندما نريد أن نسأل ما كان موقف الأشعري في موضوع ما، عادة بقرأ ابن فورك. ابن سينا معروف مشهور، وعبد القاهر الجرجاني نحوي ومن فكرته عن النظم
وعن المجاز وعن الاستعارة، كأنه أسس علم المعاني والبيان. صح. شكرا. كيف تم تناول مفهوم المعنى في مجالات مختلفة، مثلا اللغة، الفلسفة، المنطق والشعر؟ كأنها يعني كما قلت يعني كلمة بسيطة ومعروفة. نستطيع أن نقول مثلا أن المعاني هي المواد الأساسية، إما في المنطق، إما في علم اللغة، إما في الكلام، إما في الشعر ونقد الشعر. ما هي المواد الأساسية؟ ما هي التي نريد أن نكتشف عنها معاني؟ يعني المعاني، يعني علم اللغة يذكرون فيه العلماء دلالة اللفظ على المعنى. علم المنطق تراكيب المعاني في الذهن عن طريق القياس مثلا. نقدش يعني كما قال عبد القاهر الجرجاني، النظم يعني برأيه يعني سر البلاغة توخي معاني النحو وتراكيب المعاني في الذهن، يعني من نظم الألفاظ. بعلم الكلام عند ابن فورك، المعاني هي الشبكة المخلوقة من عند الله التي تستعملها العلماء وتتشارك بها. يعني كيف نتحدث عن علم الله وكيف نتحدث عن رحمة الله ورحمة الإنسان عن طريق يعني ما معنى الرحمة. وهل يوجد فرق ما بين معنى الرحمة عند الإنسان ومعنى الرحمة عند الله؟ نعم، فارق. فكذلك يعني المعنى ككلمة ليس له مفهوم أو فلسفة على حالها، ولكن عن طريق استعمالهم هذه الكلمة البسيطة اقترحوا العلماء أفكارهم بعلوم شتى. هل هناك أوجه تشابه بين مفهوم المعنى في التراث الإسلامي القديم والفلسفة الغربية، أفلاطون، أرسطو؟ برأيي، وهذا الرأي ابتدائي يعني حتى الآن، إن الفكر يعني الفكرة الأساسي يعني ما هو الكلام؟ الكلام لفظ ومعنى. هذا المفهوم خلينا نسميها المفهوم العربي الإسلامي. ما هو الكلام؟ لفظ ومعنى. هذا يعني غير موجود عند الفلسفة اليونانية، وغير موجود بالوضوح في فلسفة اللغة الغربي. يعني خذ مثلا يعني فريغا أو روسو intentions أو اختاره الباحثين في فلسفة اللغة في الغرب عدة اصطلاحات معينة لكي يشرحوا أفكارهم بفلسفة اللغة بتاريخ الفكر الغربي. ولكن البناء الأساسي العربي الإسلامي الكلام لفظ ومعنى ببساطة
بالبساطة وسلامتها مفيدة، يعني مفيدة يعني. فبرأيي، وهذا الرأي ابتدائي كما قلت، يعني سلامة وبساطة البناء عند العرب وعند الإسلام شيء مفيد وخاص لهم. دكتور، هل تعتقد أن المعنى موجود كمفهوم مستقل أم أنه مجرد إنشاء ذهني بشري؟ يعني هذا السؤال ممتع لنا، ولم يفكروا بها علماء القرن الخامس هجري. عندما أقرأ أنا ابن فورك وهذا يعني بالقرن الخامس هجري، نحن قبل الغزالي وقبل ابن تيمية. والفرق الأساسي ما بين الذهني والخارجي، يعني الوجود الذهني والوجود الخارجي غير موجود. فبرأيي لابن فورك المعنى شيء موجود في الذهن، موجود يعني عند الله، يعني بدون أي تأثير على التوحيد. يعني خلق الله، يعني من المخلوقات، يعني ليس انه يعني المعنى هون والله، لا، يعني هذا بخلاف التوحيد. والابن فورك يعني تركيزه على التوحيد يعني من اهم الاشياء له. ولكن يعني وهذا حدسي، يعني هذا يعني فكرتي انا وانا اقرا ابن فورك، كانه يعني من موقفه ان الله خلق المعاني وخلقها في الخارج، وخلقها في ذهن الانسان، وخلقها كانها وسيله يستطيع الانسان ان يستعملها لفهم الخلق على حد طاقة البشر. طبعا يعني على حد طاقة البشر. شكرا. كيف تناول علم الكلام الأشعري ابن فورك مفهوم المعنى؟ يعني هنا الذي أريد أن أقول إنه مفهوم المعنى غير موجود. يعني مفهوم المعنى لا نستطيع أن نقول إنه في شيء اسمه مفهوم المعنى، بل نستطيع أن نقول إنه استعمل ابن فورك كلمة معنى لكي يشرح يعني الموقف الأشعري في خلق الأفعال، أو في علم الله، أو في الرحمة إلى آخره فقط. ما الفرق بين تفسير ابن سينا الفلسفي للمعنى ونظرة الأشاعرة له؟ نفس الشيء، يعني كأنه يعني عندما كان ابن سينا يريد أن يتحدث عن القياس المنطقي وأفكار أرسطوطاليس وأفكار الفارابي، وكان يريد أن يتحدث عنها باللغة العربية، ما هي الكلمة التي يستعملها؟ كلمة معنى. نفس الكلمة التي كان يستعملها ابن فورك. فكأن الكتاب يقول إنه إذا أردنا أن نقرأ ابن سينا، علينا أن نفكر بهذه الكلمة التي استعملها. ودكتور، لماذا قدم عبد القاهر الجرجاني نظرية النظم
صح؟ conceptualization لفهم المعنى في الشعر. النظم اصلا يعني عند عبد القاهر اسلوب لكي نفهم اعجاز القران، يعني كيف القران معجز وكيف يعني انا اخاطب يعني بقراءة عبد القاهر هنا يعني كيف نفهم إعجاز القرآن وكيف نشرح فصاحة وبلاغة القرآن مقارنة مع الشاعر والشعر إلى آخره أو كلام الناس. يعني القرآن معجز عن طريق لغته برأي، عن طريق فصاحته وبلاغته برأي عبد القاهر. فنظم القرآن مخصوص، فبعد ذلك سأل كيف مخصوص، ليس فقط باللقب النظم، يعني نظم القرآن مخصوص، ولكن بالنظم نفسه هو بعبارة عبد القاهر توخي معاني النحو، كأننا بالسياق، بترتيب الكلمات بعدا وبعد، ترتيب الألفاظ بعدا وبعد، وكل لفظ يدل على معنى، وتراكيب المعاني في الذهن مبنيا على علم النحو، يعني المبتدا، الخبر، المسند إليه. عن طريق هذا البناء نستطيع أن نفهم تأثير المعاني علينا بالشعر وبالقرآن، وتراكيب المعاني عندنا في الذهن، وخاصة يعني مثلا التقديم والتأخير ما بين الألفاظ في الجملة، بالتقديم الكلمة في الجملة في السياق في النحو، بتقديمها تغير التقديم تأثير المعنى وتركيب المعنى في الذهن. هل كان استخدام المعنى في الشعر العربي الكلاسيكي مختلفا عن استخدامه في الفلسفة والمنطق؟ في نقد الشعر، يعني في نقد الشعر وليس في الشعر نفسها. وفي نقد الشعر لا برأي يعني صح، يعني نقد الشعر مختلف عن الفلسفة طبعا، يعني وعلم الكلام مختلف عنه، ولكن برأيي الاندماج الفكري والاصطلاحي موجود، يعني من المستشرقين الذين أخاطبهم يعني بالكتاب، مستشرقين الذين يقولون بأن المعنى في الفلسفة هكذا ويختلف تماما عن المعنى في علم الكلام. وأنا أقول لا، المعنى كلمة بسيطة جدا جدا معروفة للكل، الكل يستعملونها يعني عند العلماء، ويستعملونها بأنحاء مختلفة، ولكن هي كلمة معروفة ومستفيدة لهم. يا أستاذ، هل تعتقد أن هذا البحث يهم فقط الدراسة الإسلامية، أم أن له مكانا في اللسانيات والفلسفة الغربية أيضا؟ يا ريت عن جد، يا ريت يا ريت عفوا العبارة الفلسطينية. أنا تعلمت اللغة من الكتب وأنت ما شاء الله تعلمت من الكتب ومن البيئة العلمية. عفوا. يعني أنا كالذي كتبت الكتاب ليس لدي أي سيطرة على القراء. تفضل. هل يمكن فهم العلاقة بين المعنى واللغة بشكل أفضل في العصر الرقمي الحديث، في العصر الرقمي يعني في age of digital age؟ يعني
عن جد لا أعرف، عن جد لا أعرف يعني. أظن في فرق بين تحليل اللغة وفلسفة اللغة يعني أو تحليل الكلام والكلام. إذا يعني مثلا برأيي إذا أردنا الآن في عصرنا الآن أن نفهم المجاز فنستفيد من أفكار العرب يعني لفهم المجاز الآن. ولكن يعني فهم الكلام لخلق يعني العمليات الحاسوبية لا أعرف. صح. يا أستاذ، إذا أتيحت لك الفرصة لإجراء تغييرات في الكتاب مثلا، فما الذي ستضيفه أو تعدله؟ يعني بالأساس الكتاب يعني اقتراح ابتدائي يعني بأفكاري بوقت معين. كتبت يعني في السنة الماضية مقالة مع زميل في نفس الموضوع، يعني كلام ابن يعني ما قاله ابن فورك في علم الكلام، لأنه هذا الزميل شق على بعض أفكاري وله حق يعني، وله حق واحيانا يعني الحق للقارئ وللسامع ايضا. وهو يعني صحيح، ويعني وهو لاحظ يعني احيانا اماكن يعني وانا غلطان فيها، يعني ليست غلطان يعني من ناحيه فهم النصوص، ولكن قلت مثلا انه لا نستعمل في اللغه الانجليزيه نفس الكلمة مرتين في الجملة بمعنيين مختلفين. وهذا يعني وهو اقترح لي أمثلة في اللغة الإنجليزية، فقلت صحيح لك حق، يعني يا ليتني أستطيع أن أغير الكتاب يعني فيما قلته يعني عن اللغة الإنجليزية. ولكن كتبنا المقالة مع بعض وستنشر يعني بإذن الله يعني في هذه السنة، يعني كأنها إعادة يعني بعض الأفكار. ولكن هل لديك خطط لإجراء مزيد من الأبحاث أو كتابة كتاب آخر حول هذا الموضوع؟ الآن أحاول أن أترجم كتاب عبد القاهر الجرجاني دلائل الإعجاز. فأنا الآن يعني أنت تترجمه من اللغة العربية إلى الإنجليزية؟ نعم وأحقق النص العربي من المخطوطات. وأنا الآن يعني كملت 20% من الكتاب، فإن شاء الله من 2 3 4 لا نرجو منك أن يعني تستعجل. وكما قلت يعني المقالات الأخيرة يعني في الشعر أغلبية، يعني كتبت مقالة في فكرة الحقيقة وفكرة الحقيقة عن طريق الشعر، يعني عن طريق يعني صح. ما الرسالة التي تود إيصالها للقراء الذين يطلعون على هذا الكتاب؟ يعني بالأساس أن نرجع مع بعض إلى النصوص العربية. ولهذا السبب يعني لاحظت يعني كتبت في الهوامش النصوص العربية باللغة العربية يعني فقط يعني أشجع القارئ أن يقرأ كتاب ابن فورك بالعربي. يعني بلاش أنا ابن فورك هو المؤسس، يعني هو المنبع. صح. ولكن يعني هل تعتقد أن هذا الكتاب يعني معنى اللغة بين الله وبين هو الكلام يجب أن يكون قراءة إلزامية لطلاب الفلسفة والفكر الإسلامي؟
إلزامية يعني ما أنا اللي أقول يعني شيء نعم، مثل هذا، ولكن من الممكن أن يكون إذا واحد يهتم بهذه الأفكار الإسلامية فمن الممكن أن يكون مفيد أو ممتع له فقط. لكن إلزامي لا. مثلا هل هناك أي كتب أخرى التي لاحظت حول هذا الموضوع موجود في العربية أو في الإنجليزية؟ وأنا ما وجدتها مثل هذا الموضوع في الأردية. لأجل ذلك يعني أنا كتب محمد يونس علي المعنى والدلالة المعنى كثير مفيد كثير. وله كتاب أيضا باللغة، هذا الكتاب له باللغة العربية وله كتاب باللغة الإنجليزية Medieval Islamic Pragmatics، يعني كثير مفيد كثير مفيد. محمد يونس علي في أكثر من واحد يهتم بالمنطق، خالد رويهب، أسد أحمد، يعني في من يعني صح. لكن يعني ما النصيحة التي تقدمها للطلاب الذين يرغبون في البحث في هذا المجال؟ قراءة اللغة العربية فقط. يعني قالت لي بروفيسورتي الأولى يعني باللغة العربية وأنا تخرجت من برنامج البكالوريوس، فقال، وهي يعني بروفيسورة كبيرة جوليا براي، قالت لي يعني اقرأ النصوص، وعن طريق قراءة النصوص تحسن لغتك العربية، وهذه يعني أحسن نصيحة. كما قلت في تكلمك يعني في دوران التكلم سترجم هذا الكتاب إلى اللغة العربية إن شاء الله. إن شاء الله. إلى متى نحن نرجو؟ نحن ننتظر، وإن شاء الله الذين لا يستطيعون أن يقرأوا اللغة الإنجليزية هم يرغبون في هذا الكتاب. يا ريت. وأنا يعني من خبرتي في ترجمة عبد القاهر الجرجاني التي أستصعب فيها، حتى عندي يعني أفهم اللغة العربية، أفهم يعني ما قاله عبد القاهر، واللغة الإنجليزية عندي كثير منيحة. يعني أنا عارف باللغة الإنجليزية، ولكن الترجمة صعبة. ولا أستطيع أن أقول للزميل الذي قصد ترجمة الكلام استعجل، لأنه أنا لا أستطيع أن أستعجل. صح. وفي أي لغات أخرى أيضا يمكن ترجمة؟ في احتمال ترجمة اللغة التركية. يعني اتصل زميل محترم يعني في الدراسات العربية والإسلامية، يريد يقصد الترجمة اللغة التركية. صح. شكرا يا أستاذ. عندي أسئلة حول قضية الأخرى يعني، ولكن أنا أشكر لك أنت أعطيتني فرصة وأعطيتني وقتك الثمين للتكلم خاصة حول كتابك. وبعد ذلك إن شاء الله أنا لو سمحت ولو كان عندك وقت لطالب العلم فأنا أرجو منكم يا أستاذ إن شاء الله يعني اللقاء الثالث أيضا والرابع أيضا إن شاء الله. وأشكرك يعني، الشرف لي عن جد، الشرف لي يعني بوجودي معك. شكرا. Thank you.